لا، في شغلة ثانية، وحدة تقول شعر لازم خليه ضمن الموضوع، لأن هو يحب يتناقش، رجل فكري ماشي الله عميق. جدا، يتفلسف. الله. وأحيانا أحيانا يعني أحيانا إذا كانت هاي من بينهم كلهم، فهو يصرف على سوسو ونونو وجوجو وما أدري شنو، فيحتاج اللي جبت لك عنده واحدة عراقي تشوفها. أخلاق، عرفت؟ أهلين أهلين، اسمع. وصل الرجل العراقي، هاي حس حس. نعطيكم متوحي. بالله سلمي علي يا دعاء، سلمي علي خلي أشوف شلون يرد السلام. هلا. سلمي يا دعاء، سلمي سلمي. هلا، كيفك حس حس؟ شنو؟ لا حس حس هذا رجل عراقي عنده ناق. والله رأيك دحقي يا ولد دعاء، أني وبنت أخويا نخسرك أنت وحنوش. هو هذا رجل عراقي هذا. عمو حسام بلعب معك. يلا عمو. هلا. تيجي العادي اللي بالصورة يا عمري حلوة. هذا رجل عراقي خارج نطاق التغطية يا دعاء. يا ولد شو تريدين يا ولد دعاء المصخمة؟ لا يا مع اخو محمد. قلتي لي كذا كذبتي علي. لا والله انا صدمت. اصبري، هذا رجل العراقي لما يكون عنده مثل مش... لا والله ما ادري. اخاف يكون عنده، اشوف الرجل العراقي لما يكون عنده وحده هيك يسوي، فما تعال تعال ولا عنده ولا تكعد. هذا رجل عراقي كنا عصبي. ما اخذ من المغربي يا دعاء، ما اخذ، صدقيني هذا ارقو ما اخذ من المتزوج. هلا حس حوس يا بال، شو تريدين؟ بس كل شكو. انت ما قلتي لي كذا. والله هذا على قول، والله مثل ما ذكرتي اكو لاق بالموضوع. حس حس قاعد نحكي عن الرجل العراقي. حس حس قلنا الرجل العراقي انسان حساس امجد انه شباب ضيف مشاعر، هو حتى ما قاعد يسمعني. خلص موضوع يا ولا انت حنوش، يا ولا انت مو تشعري. اسكتوا خل عمو حسام يتكلم. اسكتوا. ايه انت مو تشعرين. ايه خل انا اشعر لك. اهو راح تطلع الرجل العراقي هسه. بالله خلينا نشوف. تفضل اشعر. في فرصه يعني؟ طيب انطي فرصه. هو ثلاث فرص، الاولى راحت باقي اثنين. شباب صمموا عليها. بنات كبسوا. لا ايش في سكور؟ شيروا البنت يا جماعه، شيروا. صمموا لي على هذا الشعر سوري تاك، لان شعر حزين وراح ابكي. هذا شكل الرجل العراقي المجروح يا دعاء. طيب انتظروا خل عمو يقول شعر. العمو شعر؟ هذا الكتمان المكتوم. شوف تراكمات مقطوع. شكرا لك. بغيابك حتى النفس عن قلبي مقطوع. مقطوع. وجيت امشي بالشارع لبيتي ونعاني مقطوع. تقولي لي اسمع؟ هذا العراقي المتشرد. شكرا لولو. تقولي لي اسمع؟ ولا تي المي مقطوع. خرب السمعة. ايه. تقولي لي اسمع؟ ايه؟ ولد المي مقطوع. والله قاعد يشتكي الحال يا دعاء. ايه جنب. هذا تراكمات. وتقولي لي تامرني ولا تنترني. طبيعية ولا دار الورد مقطوع. دعاء هذا حولها مناشدة مو شعر. مقطوع يا رجل. بعدكم هو بالبيت ولا ما تدري من واير مقطوع. مقطوع. الله. وأنا بقيامي صرت مثل الورد.